السلام عليكم أصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم طيبين. أصدقائي، بهذا الفيديو راح أشرح لكم طريقة تحميل برنامج باب القرب وطريقة الاشتراك بالعدادات. طريقة التحميل، أول شي تسوونه تدخلون على التليجرام، تدخلون على قناة التليجرام الخاصة بالتطبيق، اسم القناة باب القرب. تبحثون بالبحث فوق باب القرب، راح يفتح عندكم القناة. تنزلون للأسفل شوية، راح يظهر عندكم التطبيق. تضغطون على السهم، راح يبدي يحمل. بعد ما يحمل عندكم البرنامج، تضغطون عليه ضغطة واحدة، راح يطلع لك هل تريد تثبيت هذا التطبيق؟ تعطي نعم. أنا عندي مثبت التطبيق، طلع لي تحديث، فما يحتاج أحدث. فبعد ما يفتح عندك تطبيق راح يظهر بهذا الشكل. تضغط بعد ما تسجل دخول، شرحت لكم طريقة تسجيل الدخول بهذا البرنامج، موجودة بقناتنا على اليوتيوب، وراح اترك لكم الرابط اسفل الفيديو، وايضا راح اترك لكم رابط القناة التليجرام اللي موجود بها التطبيق همتين اسفل الفيديو. بعد ما تنشئ حساب داخل البرنامج، تضغط على هذا الزر اللي مثل الساعة، تضغط عليه ضغطة واحدة، راح ينفتح عندك بهذا الشكل. تضغطون على هذا الزر، راح يبدي العداد يشتغل عندكم. راح يعطيك التطبيق عداد يومي 100 نقطة. هذا عداد مجاني هدية من البرنامج لكل مشترك جديد. هاي بالنسبة لخطوات تحميل وإنشاء حساب داخل التطبيق. يبقى عندنا بالنسبة للاشتراكات. الاشتراكات عندك 4 أنواع: اشتراك شهري، اشتراك 6 أشهر، اشتراك سنوي، واشتراك 5 سنوات. عندك مثل الاشتراك أبو 5 سنوات، نضغط عليه، بعدة أنواع مثل ما تشوفون: مبتدئ، فضي، برونزي، ذهبي وغيره. بالنسبة للاشتراك الأول، النوع الأول، الاشتراك المبتدئ، مدة الاشتراك 5 سنوات، يعني هذا العداد من راح تشتريه راح يبقى عندك 5 سنوات. ايش قد سعره هذا العداد؟ سعره 45,000 نقطة. ايش قد ينطيك يومية؟ ينطيك يومية 250 نقطة. يعني هذا العداد من راح تشتريه راح يبقى عندك لمدة 5 سنوات. السعر مالته 45,000 نقطة، يعني إذا عندك 45,000 نقطة تقدر تشتري هذا العداد. ايش قد ينطيك يوميا؟ ينطيك يوميا 250,000 نقطة. كذلك الحال بالنسبة لباقي الأنواع. عندك مثلا الاشتراكات الشهرية. الاشتراكات الشهرية عندك أيضا اعتيادي، برونزي، فضي، ذهبي. مثلا عندك الاشتراك الذهبي، مدة الاشتراك شهر، يعني هذا العداد من راح تشتريه راح يبقى عندك لمدة شهر واحد، بعد ما يخلص شهر لازم تجدد. ايش قد سعره هذا؟ سعره 22,000 نقطة. ايش قد ينطيك يومية؟ ينطيك يومية 1000 نقطة، يعني خلال 30 يوم ايش قد راح تطلع؟ راح تطلع 30,000 نقطة، يعني ربحان 8,000 نقطة. يعني هذا الشي من صالح المستخدم. كذلك بالنسبة لباقي الأنواع مالت العدادات، أي عداد داخل البرنامج تشتري راح يبقى عندك حسب المدة، يعني تشتري عداد أبو 5 سنوات راح يبقى عندك لمدة 5 سنوات، تشتري عداد شهري راح يبقى عندك هذا العداد لمدة شهر، تشتري عداد سنوي راح يبقى عندك لمدة سنة، بعد السنة لازم تجدد. أبو 5 سنوات بعد ال5 سنوات لازم تجدد الاشتراك، الشهري بعد الشهر لازم تجدد الاشتراك. فما أعتقد بهن أي مشكلة العدادات. يعني مثل ما قلت لكم، مثلا الاشتراك الشهري إذا تشتري عداد ذهبي مدة الاشتراك شهر واحد، هذا لمدة شهر يخلص، ينطيك يومية 1000 نقطة، سعر مالته 22. يعني هسه أنا عندي شقد؟ عندي 12,000 نقطة، أقدر أشتري بيهن عداد، أقدر أشتري بيهن عداد الفضي سعره 11,000 نقطة، ينطيني يومية 500 نقطة، يعني بالشهر ينطيني 15,000 نقطة، أربح 4,000 نقطة. هاي بالنسبة لطريقة تحميل البرنامج وطريقة الاشتراك بالعدادات. برنامج حلو سهل ما بيه أي مشكلة، ينطيك عداد يومي هدية مجاني 100 نقطة. أي شخص يسجل عن طريق كود الإحالة مالتك راح تحصل على 700 نقطة. هذا كل اللي بالبرنامج. بيه مميزات أخرى إذا تحبون أشرح لكم إياها، بس مو مهمة حيل. هذا أهم ما في البرنامج. وأي سؤال أو استفسار اكتبوا لي بالتعليقات وراح أرد عليكم. فأي شخص حاب يسجل بالبرنامج أتمنى يسجل عن طريق كود الإحالة مالتي حتى يدخل ضمن الفريق مالتي. الفريق مالتي مثل ما تشوفون عندي تقريبا 29 عضو بالفريق مالتي. فأتمنى اللي يسجل دخول البرنامج إنه يسجل عن طريق كود الإحالة مالتي ويدخل ضمن الفريق مالتي. راح أسوي لكم مسابقات إن شاء الله بالمستقبل، وجوائز وعدادات تفاعل للمشتركين إن شاء الله. فلا تبخلون علينا بزر اللايك واشتراك وتعليق حلو مثلكم، وأي سؤال أو استفسار اكتبوا لي بالتعليقات وراح أرد عليكم.